الجيش انهزموا باوامر من نور المالك من الموصل ومن تكريت، قالت يا جماعة اتطوعوا للجيش والشرطة. فالناس تطوعت للجيش والشرطة، لكن البعض راد يستغلها، عمار الحكيم وغير عمار الحكيم، سواله كل واحد سواله مجموعة مسلحة وسواها انه على اساس هذا ضمن الحشد ورفع له رايه. بس ذولا مو حشد، لا، الحشد جزء من الجيش لرفد الجيش بالرجال. انت السلحه وانت الدربه كوزارة دفاع وتشرف عليك قائد عام القوات المسلحة، بس انت مو كل واحد يرفع له رايه وكل واحد يروح. هذا العامر ما يروح، لا، يروح هناك العبادي، والله زمن المخلص يروح للعبادي، هم العبادي راح الرجال وهم اللابس مال ما ادري مال الفدائيين ما ادري مال شو، لكن عليه ان يضبط اداءه. شوف اللقطات، عليه ان يتصرف كقائد عام للقوات المسلحة، لا يقول لي ما اعرف، لا تعلم، ما تعرف خليها على الرجال من القادة الاكفاء ابناء المؤسسة العسكرية العراقية الاصيلة الرصينه المتدربين.